بيديها لون غامق. انما احنا كده يعني نقشرها، يعني انا اعتبر هنقشر نص البدنجانيه بس. وبص القلب بتاعه ابيض وجميل ازاي. بدنجان بقى كله اليومين دول قلبه كده بتلاقيها ابيض ومش مبذر ولا اي حاجه. واحنا هنخرطه بقى بالسمك اللي انتوا شايفينه مع حضراتكم ده، ولا هنخرطها تخينه اوي ولا رقيقه، او هنخرطها كده ايه يعني اقل من عقله الصباع شويه. احنا كده هنخرط الكيلو البدنجان كله مع حضراتكم. بصوا ده شكل البدنجانيه التانية اهي، بصوا قلبها عامل ازاي جميل جدا. وكده بعد ما خرطناه هنحط بقى عليه معلقتين ملح وهنقلبه وهنسيبه بقى ايه لحد ما نعمل التسبيكه بتاعته، وهنشوف بقى هنعمل